تقابليني كأنك فيلم خمسيني، كأنك وردة في البدلة بيرويها مطر عيني، كأنك أرض، كأني في حضرتك ببقى روائي لا يمل السرد. أملك بس ما بملك، أشيلك عمري ما أشلك، وغزلك شعر واغزلك ضفاير شكي ويقيني. تقابليني وطل في عينك استشهد، يا مزيكا بتتنهد، شموسك كيف بتتجدد وضلك طيف مغطيني. أراقبك وانت بتشاوري في وقت ما تطلبي حاجة، وعارفك لما بتنوري عشان تلهيني عن حاجة، وإمتى بتبقي محتاجة أكون لك حضن إن يلزم، وأقول لك إمتى تحديداً بإن غرامنا لن يهزم، وعارفك إمتى بتبصي بعين من خوف وصوتك وإنت تعبانة وشايلة الهم، يا أقرب من فصيلة الدم، ما كنش إزاي بقى مهتم بواحدة رضاها يحييني. تقابليني وراقب شعرك المقصوص كأن الليل نقص ساعتين، جميل والله ولايقلك وفارد على الخيال طريقي. طول عمرك بتختاري الهدوم بمزاج، وعارفة تنقي برفانك كأنه انتي، يا واخدة العقل من ايده كأنه ابنك. بقولك ايه، خرجت منين على الواحد خروج زهرة، خروج مزيكا من راجح داود مثلا، بكل ما فيكي من ستات فاجئتيني، خطفت الحلم والتأويل وسبتيني مهرج والسما سيمة وطايش والطريق مراجيح. تقول أمي بقالك فترة مش مظبوط، تبال قلقان لكن مبسوط ومتوتر كده وخايف ومش فاهمك، تعبت معاك تكونش يا واد عشقت جديد. تقول أمي في وصف العيد، يا ريتك جيتنا من بدري، وأظن الوصف ده ينفع يكون عنك، يا ريتك جيت من بدري وخدت الروح وخدتيني. تقابليني تقابليني بدون أسباب، ذكاء عند ضحكتك مثلا كفالة الطفل نصه يتيم. هنتكلم عن الدنيا وعن حبي لشهر اتنين، وممكن أقول أسامي أصحابي بالترتيب، وتحكي لي عن القطة اللي في عيونك ولون قطك، هقولك إني متورط بعصبيتي، بحب أحمد زكي جداً، موسيقى نهاية الكتكات، وممكن تحكي عن والدك وعن آخر خطوط الموضة في العالم، وعن حلمك تعيشي في أرض محدوفة وبيت واسع. هنتكلم في أي كلام، وأي كلام في ذاته كلام، كلام تافه بدون ترتيب، مسافة وقت تسمح لي أكون جنبك لأطول وقت. وحشتيني، وحشت القلب من دلوقت، بحط إيدي على صدري وراقب مهرجان الصيف، أبطل حب إمتى وكيف وحبك كيف في شراييني. تقابليني عشان محتاجة قبلك موت، في عندي حوالي ولا موضوع أحب أفتح كلام فيهم، أصالح عمري في وجودك وأنقح نفسي من الأخطاء على حدودك، وعارف إني شيء بائس وإني مصاب بمتلازمة وحشتيني، وعارف برضو إني كسول بسيب كل الحاجات على الأرض وريحتي كلها دخان، وعارف برضو إني كمان بشجع نادي مش حباه. يا ستي حياة ولازم نختلف فيها، يا أجمل حاجة في الدنيا ابتليت بيها، وأطيب ركن في الأوضة اللي جوايا، في قلبي في كذا حكاية وحابب أحكي. ساعديني تقابليني.